اكو موقف مر على زينب سلام الله عليك. هذا الموقف يندى له الجبل. يقول زينب من طرت ذاك القوم او وصلت للحسين واذا بالشمر واقف على صدر الحسين. الله اكبر. شو تقول له؟ اي والله تقول له والله يا ظالم لا تعذر والله يبغى خلف من يبطل حسين والله تقول انا مالي على اخوه وتعتب ولا عتب للبلغر يلحق علي يا عتب للبلغر يلحق أنا دائما أقرأ هذا البيت. وهذا البيت إن شاء الله بقضاء الحوائج. يا الله يا الله أريدك تكون وي زينب وتساعدنا بالجواب. بارك الله فيك. والله زينب تقول مايا والله زينب تقول مايا طارش من ابو الحملات مايا والله وقل حسين عنا المنع والله وقل حسين عنا المنع ما والله الف صواب والله الف صواب ودسع ما والله وثلاث ايام ظل على الوصيه يا حسين يا وثلاث ايام ظل على موفقين إن شاء الله لخدمة محمد وآل محمد. أحسنت يا كرار. طيب الله أنفاسك. بارك الله فيك. أحسنت يا كرار. أحسنت.